حط هدفك قدام عينك. لازم تجاوب على سؤال انت عايز ايه، لان اكتر حاجه في الدنيا مخلينا مش مبسوطين ان احنا مش عارفين احنا عايزين ايه. انت عايز ايه؟ ايه اللي انت عايزه؟ في ناس بتجري في احلام مش احلامها. ايه اللي انت عايزه؟ مش اللي انا عايزه، اللي انت عايزه. اللي انا عايزه بقى انا ماشي فيه وبحاول اعمله، وان شاء الله هعمله لو ليا عمر ونصيب. عايز تاخد حقك من اللي جنبك ولا عايز تنجح غصب عن اي حد؟ عايز يبقى معاك فلوس كتير، وايه المانع؟ بس حط ده قدامك، انا عايز ده، انا عايز احقق الحاجه دي، انا عايز اوصل لده. فانا بقول لحضرتك النهارده حط هدف قدامك، هدفك انت اللي عايزه حطيته. غمض عينك، سد ودنك عن اي حاجه بتخليك تفقد ثقتك في نفسك، عن اي حاجه بتخليك ما انتش قادر تكمل، عن اي حاجه بتخليك مودك مش كويس. هدفك قدامك اهو، واجري على اعلى سرعه، ما تبصش لحد، اجري واللي يقابلك دوس المحبطات والمعوقات، ما تاذيش حد، بس دوس محبطاتك. هتقع عادي كلنا بنقع، هتقوم تاني، هتقع تاني، ده علامات. هتقع تالت، بيتكلموا عليا وحش مش قادر اكمل، كمل. بس اما توصل هتقف قدام العالم كله وتحكي لهم عن بني